ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا ومولانا محمد وأزواجه وذريته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأقول أنا العبد حامد فراس المشايخ فراس حدثنا فضيلة الشيخ مولانا زبير حسن بن مولانا فضل الرحيم الأشرفي حفظه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مولانا يعقوب رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ العلامة إبراهيم البلياني رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ مفتي عزيز الرحمن العثماني رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ شيخ الهند مولانا محمود حسن الديوبندي رحمه الله تعالى قال حدثنا فضيلة الشيخ حجة الإسلام مولانا محمد قاسم النانوتي رحمه الله تعالى وبالسند المتصل منا إلى إمام أبي عبد الرحمن أحمد بن النسائي رحمه الله تعالى قال باب الأمر بالوضوء من النوم. أخبرنا عمران بن يزيد قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا محمد بن مسلم الزهري قال حدثني سعيد بن المسيب حدثني أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من الليل فلا يدخل يده في الإناء حتى يفرغ عليها مرتين أو ثلاثا فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. قال أخبرنا قتيبة قال حدثنا داود عن عمرو عن هرير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقمت عن يساره فجعلني عن يمينه فصلى ثم استدعى ورقد فتاه المؤذن فصلى ولم يتوضأ. مختصر. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن الكتابي قال حدثنا أيوب عن أبي خلافة عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم في صلاته فلينصرف وليرقد. سب سے پہلے تو اپنے استاد جامعہ کے اساتذہ نے اس پر اعتماد کرتے ہوئے حضرت کی یہ کتاب مجھے دی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کے لیے توفیق عطا فرمائے. امام نسائی رحمہ اللہ نے کتاب طہارت کا جو آخری باب الامر بالوضوء من النوم بیان کیا کہ نیند سے بیدار ہونے کے بعد وضو کرنے کا حکم دیا ہے. اس بارے میں امام نسائی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ وہ نیند ایسی جو لیٹ کر ہو یا نیند ایسی جو غفلت والی ہو وہ وضو کو توڑ دیتی ہے، دوبارہ وضو کرنا لازمی ہے. ایسی نیند جو لیٹ کر ہو اور انسان کو غفلت میں ڈال دے یا نیند کے ساتھ بیٹھنے والا آدمی اگر اس سے باتیں کر رہا